السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساء الفل والياسمين، مساء السعادة، مساء الجمال. أهلا وسهلا بيكم، يا رب تكونوا بأفضل حال. الحلقة دلوقتي النهاردة على الثقة في النفس. الثقة في النفس دي حاجة مهمة جدا جدا جدا، ومرحلة من المراحل لازم كل إنسان يوصل لها علشان خاطر يقدر يحدد أولوياته ويقدر يعني يتعامل مع الناس بشكل ما يبقاش فيه تردد، لأن طبعا التردد ده أكبر مشكلة كبيرة جدا بتقابلنا في معاملاتنا مع الناس، وإزاي يقدروا ياخدوا قرارات وإزاي يبدأوا يتعاملوا مع بعض. وطبعا بتأثر تأثير كبير جدا على إنه قوة شخصية، وكتير من الناس بتشوفها إن هي رجولة بالذات مع الرجل. مهارة الثقة في النفس دي مهارة من المهارات لازم إن الإنسان يكتسبها بشكل كبير جدا جدا جدا، بحيث إنه هو يقدر يتعامل مع الناس كلها بثقة وبأريحية. مهارة من المهارات إنه لازم فيها يعرف كل الإمكانيات بتاعته، كل حاجة خاصة بيه هو كشخص، يقدر على ايه وما يقدرش على ايه، وايه الحاجة اللي ممكن تتحكم فيه وايه الحاجة اللي ما تقدرش تتحكم فيه، وايه مشاعر الغضب اللي ممكن يعرفها، وايه مشاعر اللي ممكن تبسطه ويكون سعيد فيها برضو ممكن تريحه. وده بيأثر تأثير كبير جدا جدا على اتخاذ قرارات، يعني يقدر فيها انه يتخذ قرارات. كل ما الانسان عارف امكانياته كل ما قدر ياخد قرارات في حياته، ودي حاجة مهمة جدا جدا جدا. هنعمل نشوف ايه اللي ممكن نقدر نعمله علشان خاطر الثقة في النفس لكل شخص من الاشخاص بشكل كبير جدا جدا جدا. هنعرف ايه مميزاتي وايه هي عيوبي، ايه هي مميزاتي عشان خاطر اعرف اقويها، نقط القوة عندي اقويها اكتر، ونقط الضعف اشتغل عليها لحد ما تقوى. وطبعا هنا بيبقى فيه معتقدات وبيبقى فيه ثقافات مختلفة في الحاجات اللي كل شخص بيحبها او بيكرهها. هنا المسألة برضو بتختلف، ومسألة نسبية ما بين واحد للتاني، فده بيأثر تأثير كبير جدا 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 على انه يكون واثق من نفسه ويقدر ياخد قرار، وانه ما يكونش واثق من نفسه وما يقدرش ياخد قرار، سواء بنت او ولد. وبالتالي فإن نشوف برضو الحاجات، ايه هي الحاجات اللي احنا بنحبها وايه الحاجات اللي احنا ما بنحبهاش في جوانب شخصيتنا. يعني احنا نقعد مع نفسنا كده بجوانب شخصيتنا، نشوف ايه الحاجات اللي احنا بنحبها ونقدر نشتغل عليها، يعني نقويها اكتر. ايه الحاجات اللي في شخصيتنا سلبية او مش بنحبها، جوانب مظلمة، نشتغل عليها ونقويها ونصلحها علشان نكون نسخة أفضل من نفسنا، وثقتنا بنفسنا تبقى أكبر عشان خاطر ناخد قرارات في حياتنا، عشان نقدر ناخد قرارات في حياتنا. فدي مهمة جدا جدا جدا، وطبعا بيأثر عليها تأثير كبير جدا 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 طبعا كل الاحتياجات الناقصة اللي احنا ما خدناهاش في حياتنا من أول ما كنا جانين في بطن الأم لحد ما كبرنا. طبعا كل ما كانت الاحتياجات دي متلبية وتمام ومفيش فيها مشاكل، هتطلع أشخاص قادرة إن هي تاخد قرارات مش مترددة، تحب إن هي تبقى واثقة في نفسها جدا وقوية الشخصية. على العكس من كده تماما الأشخاص الغير أسوياء اللي هي منحازة عن الطبيعي وعن السليم في حياتها، او عن الحاجات اللي طبعا لازم تتقارن بالمعتقدات والمبادئ والافكار، الحاجات السويه اللي الكل، والقران اللي هو الكتاب ربنا، الدين ايا كان ايه هو ماشيين بيه كشيء اساسي نقدر نخليه القانون بتاعنا. فهو المرجع الرئيسي. هل المعتقدات والافكار والثقافات اللي احنا نشأنا عليها
هي نفسها الحاجات بتاعت الدين بتاعت ربنا فعلا، او لا فده بينحاد او بيخليه غير سوي او بيخليها غير سويه. فهنا عليها عامل كبير جدا جدا جدا. التعامل مع الاخرين بيحتاج لثلاث حاجات مهمه جدا جدا جدا. ان احنا نتعامل مع الناس، دي حاجه مهمه جدا جدا جدا. في اشخاص كتير ممكن يدخلوا عليكم كده تقولوا ايه مش عايزين نتعامل، يا لا مش عايزين نقابلها، او بعد ما تيجي وتمشي يا ستي احنا ما كناش عايزين نشوفك اصلا. وممكن حد تاني يدخل عليكم من بره، يا اهلا وسهلا، ده احنا بنحبكم، ده احنا ازاي، ده انتوا احنا كنا مستنيينكم، ده انتوا ما جيتوش ليه، وترحبوا بيهم اكبر ترحيب. ايه الحاجات المؤثره في الحاجات يعني ايه العوامل المؤثره في الحاجات دي؟ عوامل من العوامل المؤثره في الحاجات دي طبعا التفاعل بايجابيه، ان الانسان يكون ايجابي بشكل كبير جدا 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 في معاملاته مع الناس. بمعنى انه ايا كانت ايه مشكله في حياته، اي شخص انت هتقابله او هتنزل، مجرد ما انت نزلت من بيتك خلاص من شغلك، انهي اللي حصل في البيت حصل خلاص، اللي قدامك ملوش ذنب في حاجه زي كده. معاملاته مع الناس لازم تكون مختلفه 360 درجه 180 درجه. كمان في شغلك خلاص خلصت الشغل، انزل من الشغل خلاص موضوع منتهي، ملومش اي ذنب ايا كان مين اللي هتقابله، فانه شيل طاقات سلبيه من اللي انت شايلها. فكل حاجه بتمشي تمام، كل حاجه بتمشي مظبوطه، انتوا بس يعني خلاص اللي حصل حصل ومفيش مشكله، كل حاجه ليها حل ايا كانت ايه هي. خليكوا ايجابيين بدرجه كبيره جدا جدا جدا. الايجابيه عليها عامل كبير جدا، هي معديه اصلا، الايجابيه معديه، عليها عامل كبير جدا جدا في معامله الناس مع بعضها. هتخلي الناس تحبكوا اكتر. احنا مش بنقول هنمثل، لا هو انت بالفعل او انت بالفعل لازم تكونوا كده فيكوا العامل ده بشكل كبير جدا جدا جدا، علشان خاطر حياتكم تكون احسن كمان، وافكاركم تكون ايجابيه، علشان حياتكم ومشاعركم تكون احسن، وسلوكياتكم وافعالكم تكون افضل طبعا. فدي حاجه مهمه جدا جدا جدا. اولا الشخص الايجابي. في حد طبعا مثلا يجي يدخل علينا في الشغل نقول ايه ده، ده احنا اول دخلتك او اول ما بنشوفك نقول ده في فراشات وفي ورد بالوان وفي حاجات حلوه، لما بنشوفك بتيجي في مخيلتنا. هو ده بالظبط كده، هو ده اللي بقول عليه. في حاجات تانية طبعا انسان على العكس من كده سلبي جدا في معاملته او في كلامه او في اي حاجه، بيبان تماما انه الاشخاص لا مش عايزين يتعاملوا معاه وبيتقفلوا منه فعلا في المعامله. دي حاجه مهمه جدا. حاجه تانية معرفه انماط الشخصيه اللي احنا اتكلمنا عليها المره اللي فاتت، يعني المعامله بايجابيه، معرفه انماط الشخصيه، دي حاجه تضيف لك جدا وتريحك وتريح اللي قدامك في المعامله. يعني يكون شخص عندك مرونه كبيره جدا جدا جدا، وبتعرف تتعامل مع الاشخاص على جميع انماطها وعلى جميع انواعها. فدي سهله وجميله جدا جدا جدا. فانت شخص مريح، شخص قادر على انك تتعامل مع الاشخاص بطريقه سلسه ومرنه وفيها ايجابيه. فخلاص ما مش عايزين اكتر من كده، عايزين ايه؟ مش عايزين اكتر من كده. فدي حاجه من الحاجات المهمه جدا جدا جدا. وازاي انه يتعامل مع الشخصيه الصعبه والشخصيه السامه. وده شخصيه من الشخصيات اللي هتلاقوها في حياتنا كلنا في حياتنا، شخصيات صعبة وشخصيات سامة. ايه الفرق ما بين الشخصيات الصعبة والشخصيات السامة في المعاملة؟ الشخصيات الصعبة هي لما بتتدرج وبتكبر، يعني بتتضخم معاها الامور، بتتنقل لمرحلة او ليفل اعلى، وهي الشخصيات السامة. هي شخصيات صعبة في المعاملة، بتلاقي اجهاد وان انت بتحارب نفسك بشكل كبير جدا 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 علشان خاطر تتعامل مع الشخص اللي قدامك. فدي الشخصية الصعبة. الشخصية السامة دي اللي عايزة تعيش على طاقتك، عايزة تعيش على الدم اللي قدامها، يعني عايزة تنهيه.
بتجرده من كل حاجة هو ممكن ياخد طاقة فيها انه يكمل حياة. بالعكس هو بيستمد طاقته، البني ادم السام او الانسان السام ده بيستمد طاقته دايما من الاشخاص، الناس اللي حواليه. لازم يمص طاقتها، يمص طاقتها، يمص دمها، يمص كل حاجة. عايز يموتك، يموتك من الاخر علشان خاطر هو يكون بخير، وبرضه مش هيكون بخير. وعلشان خاطر كده للأسف كل اللي بيجي في العيادات عندنا هي ضحايا الأشخاص السامة، ضحايا الأشخاص المريضة اللي عندها اضطرابات، لأنها تمرض الأشخاص السوية لو هم مش فاهمين هم بيتعاملوا مع مين، أو إن هم مش عارفين يتعاملوا إزاي. فدي حاجات بتبقى صعبة جدا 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 عليهم. فالحاجة دي مهمة جدا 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 في التعامل مع الأشخاص. وعشان خاطر كده لازم نكون عارفين كويس جدا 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 أنواع الشخصيات دي، وإزاي إن احنا نتعامل معاها علشان خاطر نتفادى أي مدخل من المداخل إنه يبقى فيه اضطراب أو تعب نفسي يوصل مثلا لاكتئاب، او يوصل لتجنب، او يوصل انه تبقى شخص مش انت، يبقى في حد تاني غيرك. حاجات من الحاجات المهمة جدا في المعاملة اللي احنا اتكلمنا عليها، الإيجابية ديت في المعاملة بتأثر تأثير يعني بشكل كبير جدا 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 على الأشخاص، بشكل كبير جدا جدا. ودي حاجة مهمة جدا جدا جدا. عشان خاطر كده ان احنا لازم نخلي بالنا، نبقى على وعي كبير بالشخصيات الصعبة دي والشخصيات السامة دي، علشان خاطر نبقى فاهمين احنا بنتعامل مع مين وفاهمين نتعامل معاها ازاي. وعلشان خاطر كده لازم ناخد خطوات علشان خاطر نقدر نتعامل معاها ونفهم كل شخصية على حدة، عشان خاطر ما تأثرش فينا بالسلب. ومن هنا نقدر نتعامل معاها من غير ما يحصل معانا اكتئابات ولا اضطرابات ولا اي حاجة من الحاجات اللي ممكن تأثر علينا بالسلب في حياتنا. وطبعا الشخصية الصعبة هنا بتبقى اقل شوية في المعاملة اجهادا من الشخصية السامة اللي عايزة تجيب اخرك في الاخر. فحاجة من الحاجات ديت صعبة جدا جدا جدا. ومهم جدا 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 ان احنا نعرف ازاي كل شخصية وصفاتها وطريقة التعامل معاها. ان شاء الله حلقة جاية بإذن الله هتعرفوا ايه هي انواع الشخصيات الصعبة جدا، وبعدها انواع الشخصيات اللي سامة جدا اللي ممكن تقدروا تتعاملوا معاها، وازاي ايه هي صفاتها ونتجنبها بشكل كبير جدا جدا جدا. كنت سعيدة جدا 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 بمعاملتي معاكم وكلامي معاكم، وسعيدة بوقتي اللي قضيته معاكم. وإن شاء الله حلقة قادمة بإذن الله ووعي وإدراك.